السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبيباتي. قبل البدء في حل نموذج الاختبار لا تنسوا دعم قناتنا بجام والاشتراك وبارتاجوا الفيديو لباقي الأمهات لكي يستفادوا. لما اشتركش يشترك في القناة فضلا وليس أمرا. سنبدأ بحل النموذج. Exercice numéro 1. Souligne tous les P et entoure tous les B. شوفوا قالك سطر tous les P على حرف ال P، كل ما نجد حرف ال P نسطروا عليه. Et entoure وأحوط، أضع دائرة tous les B على حرف ال B. شوفوا معايا الحرف الأول P راح نسطروا عليه، الحرف الثاني B راح نديروا عليه دائرة، B نديروا عليه دائرة، B نديروا دائرة على B، B نديروا دائرة، P نسطروا عليه، P نسطروا عليه، P نسطروا عليه، B نديروا دائرة، B نديروا دائرة، P نسطروا عليه وال P نسطروا عليه. فهمتوا معايا؟ كي نلقى عندما نجد حرف B نديروا عليه دائرة، وعندما نجد حرف P نسطروا عليه. التمرين الثاني relie par une flèche، أربط بسهم. التمرين الثاني لاحظ معي، نلاحظ في هذه الصور جدة وجد وأب وأم. عندي هنا مجموعة أشخاص les personnages. هنا راه عندنا grand-mère، papa، maman، grand-père. Grand-mère أين هي grand-mère؟ هي الجدة grand-mère. راح نشوفو grand-mère ونديرو سهم en flèche. عندنا بابا، ها هو بابا، راح نديرو سهم على بابا، على بابا. لاحظ معي maman، ها هي maman، نديرو عليها flèche، une flèche، سطر سهم. عندنا grand-père هو الجد، راح نديرو سهم. التمرين الثالث complète avec، أكمل ب P ou B. راح نديرو مكان النقاط. عندنا une poule، راح نديرو حرف P. B B راح نديرو حرف B، B B. Policier راح نديرو P. Des bougies شموع راح نديرو B. عندنا التمرين الرابع je trouve un mot، أجد الكلمات. عندي هنا دمية، دمية وش معناها بالفرنسية؟ Une poupée، راح نديرو poupée، نكتبو poupée هكذا. هنا عندنا mets au pluriel، قال لك حول للجمع. التمرين الخامس un cartable، كي نحولوها للجمع ماذا تصبح؟ Un دائما عندما نحولها إلى الجمع تصبح des. Cartables عندنا محافظ، راح نديرو des cartables ونزيدو ال S في الأخير. لاحظوا التغيير، cartables E S، نزيدو ال S وال un تتحول تصبح des. التمرين السادس j'écris en cursif، راح نحولو هذه الجملة إلى ال cursif. La petite poupée porte une robe bleue. الدمية الصغيرة ألبسها فستان أزرق. راح نديرو la، راح نكتبو la، la petite la petite لصقوها poupée porte ما تفوتوش هنا الخط une robe، une robe bleue. هكذا تلصقوها. كان هذا اختبار في الفرنسية وتمارينات هامة، راجعوها جيدا. وما تنساوش حبيباتي اللي ما اشتركش يشترك في القناة.